دونك دابا غادي ندوزو للجزء الثاني ديال الأعمدة باش نديرو دراسة ديال عمود فضة حديد. مزيان، دونك الجزء الثاني. دونك شنو طلبوا مني في السؤال الأول؟ طلبوا مني أنني نخرج خارج التفاعل البدئي لهذه المجموعة ثم نستنتجه منحى تطور تلقائي. هذا السؤال الكلاسيكي. عطيني الحجم، عطيني التركيز، وعطوني المعادلة، وعطوني ك، وعطوني ام كبيرة ديال اج. دونك دابا المعادلة عندي جوج اج سوليد بلس ان اي دو بلس غيعطيني جوج اج بلس زائد نيكل ان اي اس. مزيان، دونك دابا ملي عطاوني المعادلة باش نحسبو كو ار في ليطا انيسيال، النواتج، تراكيز النواتج على تراكيز المتفاعلات كالعادة. دونك هنا عندي هاهما سيدي النواتج، هاهما المتفاعلات. دونك عندي تركيز ال جي بلس في ليطا انيسيال او كاري، يعني عندي معامل جوج قلتلكم ديما نردو مع البال. هنايا في النواتج عندي غير النيكل معندوش معامل، تركيز ان اي دو بلس. بينما النيكل سوليد والاجي سوليد راه مدرناهمش لان كنعوضهم بواحد. دونك هنا ملي غنديرو التطبيقات هادي، التركيز ديال سميتو اجي بلس هو 0.1 الكل اس 2، وحتى الاخر عندو نفس التركيز 0.1 الكل، مكاينش عندو اس 2، يعني غادي نختزلو بوحدة وغتشاط ليا 0.1. دونك هاد 0.1 أكبر من ك اللي كتساوي 10 أس ناقص 6. دونك نرد معايا البال. شتو هاد المثال؟ دابا عندي كيو ار هي الكبيرة، إذا إلا كانت عندك كيو ار هي الكبيرة، إذا التطور ديال المجموعة غيمشي في المنحى المعاكس غير مباشر، وبالتالي هنايا ومنه فإن المجموعة تتطور في المنحى الغير مباشر، يعني في السهم الثاني. وبالتالي هنا كيفاش نبدا انني نكتب هاد المعادله هادي؟ نكتبها بحال هكا. هادو اللي كانوا عندنا حنا هما النواتج، دابا غيوليو هو المتفاعلات. جوج اجي بلس هكا زائد نيكل سوليد غيعطيني جوج اجي سوليد بلس نيكل دو بلس هكا. دونك هنا هذه هي المعادلة اللي ولات عندي دابا. يلا دونك نمشيو دابا للسؤال الموالي. اعطي التمثيل الاصطلاحي لهذا العمود. التمثيل الاصطلاحي، بما ان عندي دابا المعادلة صافي مزيان، عندي القضية. اذا دابا انا غنولي نعرف فين هو يا الانود وفين هو الكاثود. قلنا الانود هو الجسم، هو البلاصه السالبه، يعني القطب السالب. وشنو كيطرى في القطب السالب؟ كيطرى الاكسده. دونك هنايا شكون هو اللي طرات الاكسده؟ واش اجي بلس ولا ان اي؟ دائما قلت لكم باش تعقلوا الاكسده هو الجسم اللي كيكون صلب وكيتفكك كيتحول الى ايون، يعني كتبقى عليه اكسده. بينما هذا اللي كان ايون راه وقعت ليه عمليه اختزال، لانه مشى جبد الالكترونات باش تحول الى جسم صلب باش يتوضع. دونك التوضع راه كتعطيني سميتو العكس ديال الأكسدة اللي هي الاختزال، وبالنسبة للتفكك راه هو الأكسدة. دونك دابا هنايا كنبداو من القطب السالب، كنديرو القنطرة الأيونية
هذا القطب الموجب. وهنايا الله يرضي عليكم ما كنكتبوش هاد المعاملات، كنكتفي غير بديك المزدوجه هنايا، ما كنعاودش نكتب المعاملات. دونك دابا قلنا هنا من خلال المعادله اسيدي هاد النيكل هذا هو اللي كان جسم صلب تحول الى ايون، يعني عمليه اكسده، يعني هو اللي كاين في القطب السالب. دونك غادي نبداو بالنيكل هنايا سوليد، والايون ديالو Na2 بلس اكو، وكديروا القنطره الايونيه وكنمشيو للجهه الاخرى اللي فيها الكاثود فين كاين الاختزال، يعني القطب الموجب اللي كاين فيه شنو الجسم ديال الايون ديال Ag بلس، اللي هو اللي كيتحول وكيبدا يتوضع على شكل Ag سوليد. دونك هذه التبيانه او التمثيل الاصطلاحي ديال هذا العمود اللي قدامنا. مزيان. اذا قال لك السؤال الموالي رقم 3، اعطيني انصاف المعادله اللي وقعات حتى حصلنا على هاد المعادله الحاصله، ومن بعد كل واحد نديروها بوحدها. دونك عندها الانود يعني قطب سالب، اشنو طرا لنا في قطب سالب؟ طرات ليا عمليه ديال الاكسده قطب سالب. دونك شكون اللي طرات لي؟ قلنا الاكسده، ها هو الاجي جوج اجي بلس جوج ديال باردون النيكل اللي قلنا دونك قلنا النيكل اللي وقعت ليه الاكسده تحول الى ايون نيكل زائد جوج ديال الزلكترون. عند الكاثود قطب موجب، دونك كان عندي الايون ديال الفضه Ag بلس، وسيدي هاد Ag بلس هذا مشى خدا جوج الكترونات حتى هويا باش يتحول الى جوج Ag سوليد. دونك هادو هما جوج معادلات اللي وقعوا عندي في الانود وفي الكاثود. مزيان. دونك دابا غادي ندوزو للسؤال رقم 4. دونك عندي 4.1، عندما يشتغل قالك العمود يعطي تيار مستمرا شدته اي 65 ملي امبير، عبر عن تقدم تفاعل اكس بدالة اي و اف و دلتا تي. مزيان. دونك دابا حنا هنايا كمية المادة اللي كنعرفو بعد العلاقة ديالي ان دائما قلنا كيو كتساوي شنو اي دلتا تي، كتساوي كمية المادة ديال الالكترونات مضروبة في تعبيتات فرادة. مزيان. مع كمية المادة ديال الالكترونات، راه هنا عندي جوج اكس لان كاينين جوج. مزيان. دونك غادي نشدوها وغادي نعوضوها، وغتولي عندي سيدي جوج اكس فاش قلنا في اف تعبيتات فرادة هادشي كيساوي اي دلتا تي. حنا باغيين نخرجو شنو اكس، دونك الا بغيتي تخرج اكس غتهود جوج و اف لتحت، تولي عندك اكس كتساوي اي دلتا تي على جوج اف. دونك انا خرجت تقدم اكس بدلالة اي بدلالة دلتا تي ودلالة اف. دونك هادشي اللي عندنا في السؤال ساهل. من بعد قالك احسب قيمة الكتلة ديال المتوضعة ديال السلك الفضة خلال مدة ديال 30 دقيقة. دونك الا بغيتي تحسب نتايا كمية القيمة ديال الكتلة راه تستعمل العلاقة ديالك
من العلاقة اللي خرجناها غادي نعوضو بها. دونك قلنا قبيلة أن عندي هذا السؤال رقم 4 جوج. دونك قيمة ام. دونك شنو قلنا قبيلة؟ أن عندي كمية المادة ديال اش؟ ديال اج جي بلوس هي من الجدول تلقاها هي جوج اكس هي حتى هو المعامل ديالو جوج. وهادشي اكس يلا خرجناه دابا هنايا هاهو، يعني نشدو هاد اكس ونعوضوه هنايا، يعني جوج في اي دلتا تي على جوج اف. سيدي غنطيرو هاديك جوج مع جوج، وهاد ان هادي غنبدلوها بالعلاقة ديالنا الكتلة على الكتلة المولية. اي دلتا تي على اف. نتا باغي الكتلة، اذا غتشدد ام هادي وديها للطرف الاخر، غتولي عندك اي دلتا تي على سيدي اف في ام كبيرة ديال اج. ثم نديرو التطبيق العددي ديالنا. دونك عندك اي قالك 0.65 و10.3 لأنها بالميلي أمبير. غادي نضربو في دلتا تي اللي هي المدة الزمنية 30. دونك 30 دقيقة غنضربها في 60 باش تخرج لي بالثواني، حنا كنخرجو بالثواني. 30 في 60، وهادشي على اف اللي هي الثابتة ديال فاراداي تعود في 10 ناقص 6 ونخرجها 3600 500. و ام عطاوها لينا هي 108. دونك ندير الحساب ديالي. دونك ملي غادي نحسبوها في الكالكول ديالنا غتعطينا 0.13 غرام. دونك هادي هي الكتلة ديالي. من بعد قالك السؤال الموالي، حدد المدة الزمنية لكي يصبح التركيز 0.09 مول باغ لتر ديال اج جي بلوس. دونك هنايا 4.3 المدة الزمنية. دونك كنا باش نحددو هاد المدة الزمنية يكفي أننا نجبدوها من جدول الوصفي. دونك إلا تذكرتو معايا دابا هنايا في المعادلة، هنا شنو كيكونو عندي؟ هاد جوج كمية المادة ديال اج جي ناقص جوج اكس، هاد كمية هادا ناقص اكس هنا زائد جوج اكس هنا زائد اكس. دونك حنا باغيين نقلبو على الاج جي بلوس. دونك هنايا الاج جي بلوس راه الكمية ديالو تكون ناقص جوج اكس. اذا انا شوف كي غادي ندير لها. دونك عندي كمية المادة ديال اج جي بلوس في ديك اللحظة اللي دابا كنقلبو عليها شنو غتكون كتساوي؟ هي كمية المادة ديال اج جي بلوس في اللحظة البدئية ناقص جوج اكس. منين جبت قلت هادشي راه من الجدول الوصفي بلا ما نديرو. انت الا درتي جدول وصفي راه هنا عندك هادو هما المتفاعلات، دونك عندهم ناقص جوج، داكشي علاش كنديرو ناقص جوج اكس. مزيان. دونك ناقص جوج اكس، انت دابا اكس كتعرفها وانت راه حددتيه، هي اي دلتا تي جوج اف. وهاد ان انيسيال راه عندك هي سي في راه كنخرجوها. دونك دابا انا غادي نبحث عليها، غادي ندي هتولي هادي جوج اكس ندي هادي الطرف الاخر. مزيان. غتولي عندي ان ديال اج جي بلوس ناقص ان ديال اج جي بلوس في ديك اللحظة تي. مزيان. دونك شديت هادي ديت الطرف الاخر وهادي جبتها لهاد الطرف هذا بدلته. واخا. دونك هنا غنقسم على هادي اكس غنقسم هنا على اش؟ على جوج. وكمية المادة البدئية ديال اش؟ ديال اج جي بلوس راه هي سي في. وكمية المادة ديال في ديك اللحظة راه هي التركيز ديالو في ديك اللحظة اللي هما عندي عاطينو ليا 0.09 مول، يعني غنديرو اج جي
بلوس في ديك اللحظة تي مضروب فاش؟ في في. عادية جدا، ديما كيمية المادة تركيز في في. غير دابا هاد التركيز لهنا ماشي هو هاد التركيز لهنا، هاد التركيز البدئي وهاد التركيز في اللحظة تي اللي حنا باغيين نجبدوها. دونك هنا فين كاين مربط الفرس. واخا كتلاحظوا في كاينة جوج المرات غنعملو فيها عادية. دونك في هنا عامل سي ناقص تركيز ديال اش جي بلوس على جوج، هادشي كامل عندي. دونك هنا اكس شنو كتساوي عندي؟ راه هي اي دلتا تي على جوج اف. هادشي كيساوي قلنا في سي ناقص تركيز ديال اش جي بلوس الكل على جوج. دونك كتلاحظوا هنا جوج تمشي مع جوج. انا باغي مده زمنيه، نطلعو اف هنايا و اي اللي كاين على شكل ضرب نهودها لتحت تولي قسمه. وبالتالي دابا انا بغيت نجبد المده الزمنيه دلتا تي راه هي شنو؟ نطلع تولي عندي هنايا اف في في، وهادشي سي ناقص اش جي بلوس لان في عامل ديالو. هادشي مقسوم لتحت على اش؟ على اي. ونديرو التطبيق العددي ديالنا. يلا سيدي، اف قلنا دائما كتساوي 96 500. نضرب سيدي في في اللي هي عندنا 0.1 حيت هي 100 في 10 أس ناقص 3 بلا ما نبقى نكتبوها. عامل التركيز سيدي ديال اجي بلس هو 0.1 والتركيز اللي عطاوني هما ديك اللحظة هو 0.09. مزيان، ونقسم هادشي كامل على التيار اللي عندي اللي هو 0. أو نكتبها بالكتابة علمي 65 في 10 أس ناقص 3. وندير التطبيق ديالي ونحسب. دونك من غادي نحسبوها في الكالكولاتريس ديالنا غادي تخرج ليا 1.48 في 10 أس 3 سكوند. وهاد السكوند هادي غادي نقسموها على 60 باش تخرج ليا بالدقائق. دونك تقريبا غتعطيني 24.74 مينوت. دونك هادي المدة اللازمة باش يوصل ليا هاد التركيز ديالي. دونك هادشي اللي عندي دابا في هاد السؤال. بقى لي السؤال الأخير باش نساليو هاد الجزء ديال الكيمياء. دونك السؤال الأخير قالك احسب شدة التيار. دونك عندي هنا السؤال الأخير 1 2 3 4 و4. حساب شدة التيار قصوية اي ماكس. دونك ساهلة، عطاوني المدة الزمنية قالك راه العمودة غادي تستهلك كليا ملي غتضرب 1.45 دقيقة. مزيان، دونك دابا انا شنو خاصني ندير باش نخرج هاد شدة التيار؟ دونك خاصني نقلب على اكس ماكس. الا لاحظتوا معايا كيف قلنا في الجدول قبيله، عوض اكس اف ولا اكس اكليب غادي نديرو اكس ماكس. دونك درنا من المعادله ديالي عوض اكس اكيليبر غادي نديرو اكس ماكس. دونك شنو اكس ماكس؟ دونك انت دابا هنايا غادي تمشي تكتب كميه الماده ديال ان اش جي بلس ناقص جوج اكس ماكس. عنده جوج غدير ناقص جوج اكس ماكس لان هادو هما المتفاعلات كيتنقص لهم كميه الماده وهادو النواتج كيتزاد لهم كميه الماده. دونك دابا انا ملي غادي نمشي ندير هاد العمليه هادي شنو غادي تعطيني؟ من الجدول الوصفي كمية المادة البدئية ديال اش جي بلس النهائية كتساوي قلنا كمية المادة البدئية ناقص جوج اكس ماكس. ديال الحالة النهائية ديالي كتشد البدئية تنقص من التقدم ديالك القصوي، بما أن عندو معامل جوج درنا ليه جوج اكس ماكس. واخا
دونك دابا انت هنا هذا كتعرفو مزيان. اذا بقالك خصك تجبد اكس ماكس. اكس ماكس راه عندك هي اكس، غادي تبدل غير اي باي ماكس. دونك هنا هادي كتساوي ليا صفر، لانها صافي الحالة القصوية، يعني هو المتفاعل المحد. بالتالي هنا كمية المادة ديال اجي بلس الحالة البدئية كتساوي جوج اكس ماكس. يعني اكس ماكس كتساوي لي كمية المادة ديال اجي بلس الحالة البدئية على جوج. دونك اكس ماكس شنو قلنا؟ دائما اكس ماكس راه هي في هاد التمرين هذا هي اي في دلتا تي جوج اف. دونك هنايا اي غنبدلوها ب اي ماكس دلتا تي على جوج اف، هادشي كيساوي كمية المادة ديال اجي بلس في الحالة البدئية اللي هي سي في على جوج. غتمشي ليا جوج مع جوج ندير بها، وغتبقى ليا هنايا اي ماكس اللي كنقلب عليها. هاد اف غتطلع لنا الفوق ودلتا تي تهود لتحت، وهاد ان ديال الانيسيال ديال اجي بلس راه هي سي في. دونك عندي هنا سي في في وغتطلع عندهم اف، ولتحت تهود عندهم دلتا تي، وندير التطبيق العددي ديالي مزيان. دونك هنا عندي اي ماكس سي راه عاطينو ليا هو البدئي 0.1 مول باغ لتر. في قلنا هو 100 مليلتر، وغادي نحوله مباشرة وندير هو 0.1 تا هويا. اف راه قلنا 96500. نقسم على المدة الزمنية. هنا ردو البال، دابا هنا باش نقسمو على ديك المدة الزمنية احنا خصنا نحولوها كلها الى ثواني. دونك ضروري نحولها لثواني، لأننا في النظام العالمي للوحدات الزمن اللي كنخدمو به في الأعمدة هو الثواني. إذا غنضربو جوج في 3600، لأن جوج سوايع باش تحولها لثواني كتضربها في 3600، ثم غدير زائد بحال هكدايا تحت القوس، وغضرب هاديك 45 دقيقة ضربها في 60 باش تحول إلى ثواني، وتجمع كلشي باش يخرج لنا التيار القصوي. دونك هادشي اللي غادي نديرو في كالكول، غادي يعطينا 97.47 بعشرة أس ناقص 3 أمبير، اللي هي 97.47 ميلي أمبير. اللي بغا يكتبها بالميلي أمبير بحال. المهم هادشي اللي كاين باش يخرج لنا التيار. دونك هكدايا سالينا الجزء ديال الكيمياء كامل بجميع الأسئلة ديالو.